هاك، اريدك تبيع لي بدقيقة وانا هسه اجيك. منو يبيع بدقيقة؟ راد لي معجزه. يا رب ارزقني خاطرهم. ابني تبيع ذني بنزيناتك بسعر اللي ببالك؟ صدق عمو؟ يعني شاق وياك، انا اللي اساعدك يا عمو. بيش تدين ذني؟ 10,000 عمو. 10,000؟ انت على نياتك عمو، هذا ورق ذني كلهن الك، تدلل. اخويا ليش ما تعرف هذا شغل البنزين وتجي تشتغل وياه بالكيه مال المي؟ لان هذا شغل البنزين خطر. اخويا هاي امان يمي، اخلصها بعدين اشتغل وياه. هم زين جمعت فلوس حتى اعالج اخويا. حسين اخوك طلع من المستشفى. صدق؟ اي والله. والله عباله يموت. هذا وينه هذا؟ حسوق يحكي؟ حسين نايم. ليش نايم؟ هو شغل هذا وقلت لك تبيعهن، انت ما بايع بس وحده لو اثنين. انا اكتشفت انه اللي يشتغل هاي الشغلة يظل طول عمره حلمان. اكيد طبعا، لان انت ما كملت دراسة، لو مكمل دراسة كان مو هذا وضعك.